دياموندا اللي في الخاتم ديالك ضربتيها مع شي حاجة وتهرسات، واش هذيك نيت دياموندا ولا شي حاجة اخرى؟ كلكم عارفين بان ال diamant هو اقصح مادة طبيعية على وجه الارض. donc فاش كتاخدي الخاتم ديالك كتقولي ما عمرني نخاف عليه، ما عمرو غطرى ليه شي حاجه، ما عمرها غادي تهرس هذيك الدياموندا. هاد القضية صحيحه وما صحيحاش. ال diamant فعلا غادي يصبر اكثر من اي حجر اخر الا كان عندك في الخاتم ديالك، وكتبقى la brillance ديالو ديما بحال كيما خديتيه في الاول، بحال كيما غادي يبقى لك ديما. ولكن حجره diamant فيها واحد البلايص اللي كيتسماو les lignes de clivage، وهاد البلايص الا تضربوا بالجهد في الدياموندا راها كتهرس وكتقدر تقسم. d'ailleurs حتى les sertisseurs اللي عندنا في l'atelier ممكن بعض المرات كيتهرسوا ليهم des diamants، حيت كيكونوا داروا واحد الضغط كبير في البلايص اللي هضرنا عليهم دابا. donc ال diamant كيتهرس ليهم وسط عملية le sertissage. donc واخا انت عارفه بان ال diamant راه صحيح، خاصك تكيسي عليه، خصوصا وانه عنده واحد القيمة عاطفية بالنسبة ليك، وانك غادي تبغي تحافظي عليه مدى الحياة ديالك.